ندوزو l'exercice 4 l'équilibre d'un corps successible de tourner autour d'un axe. فهاد لاكس غادي ندرسو l'équilibre d'une poulie. Une poulie هي بحال هذيك اللي كتكون في البير باش كيجبدوا الماء، يعني كيكون فين غادي دوز داك الكرده، هذيك فين كدوز داك الكرده باش تدور هاد لا بولي كنسميوها غورج، ولا بحال داك دينامومتر اللي كيكون داير حتى هو كيكون فين دايز داك الخيط. اذا هاد البلاصه فين كيدوز الخيط كنسميوه غورج. اذا هنايا عندي بولي دو غورج، عندها دو غورج، يعني منين يدوزو جوج ديال الخيوطه. Pouvant tourner son frottement autour d'un axe fixe delta horizontal passant par le point O، يعني قادة تدور على هاد اللاكس هذا اللي كيدوز مع من هاد البوان O. Du fil F1 et F2 inextensibles fixés respectivement aux gorges enroulés sur celles-ci et supportant les masses M1 et M2. إذا هنا كاين دو فيل، وهاد لي دو فيل inextensible يعني هاد الخيط غير قابل للامتداد، ما كيتجبدش لا هذا لا هذا، وهازين في الاكستريميتي ديالهم هاد لي ماس، هاد لي كور دو ماس M1 et M2. La poulie est en équilibre. Calculer M2. إذا شنو المطلوب منا؟ أننا نحسبوا M2. إذا قبل ما نحسب M2 يعني كاين مراحل اللي خصني ندوز منها. في الأول عاد نوصل أنني نحسب M2. أول حاجة نحددو لو سيستيم إتوديي، في هذه الحالة هو هاد لا بولي. من بعد نشوفوا لي فورس أبليكي سور هاد لا بولي. إذا كاين لا فورس إكزرسي باغ لو فيل F1، يعني هاد لو فيل F1 غادي يجر هاد لا بولي لهاد الجهة نسميوها F1 ولا T1 اللي بغينا. عاوتاني هاد لو فيل هذا غادي يجر هاد لا بولي هنايا باش يحققوا ليكيليبر. وعندي لو بوا دو لا بولي قالوا لي نيغليجابل، وعندي لا فورس R exercée par l'axe de rotation sur la poulie وقالوا لنا son frottement. إذا عاد من بعد عاد نطبق داك لو تيوريم دي مومون باش نحدد M2. علاش غادي نطبق تيوريم دي مومون؟ لان الا طبقت لي كونديسيون ديكيليبر دوزيام كونديسيون يعني لا سوم دي فورس ايت ايغال زيرو، هنايا راه ما عنديش هاد ار. اذا حنا خصنا واحد ليكسبرسيون اللي ما يكونش فيها ار، وبالتالي خصنا نطبقوا لي كونديسيون ديكيليبر d'un corps يعني d'un corps successible de tourner autour d'un axe fixe، يعني داك تيوريم دي مومون خصنا نخدموا لي مومون باش ما تبقاش عندي هاد ار، لان ار في لي مومون لو مومون ديالها يتقال زيرو. اذا هنايا كسبنا لي فورس ابليكي سور لا بولي، قلنا ار نيغليجابل يعني غادي نهتموا غير بهاد لي فورس هادو. بي بي négligeable يعني غادي ندرسو غير هاد لي فورس. اون ابليكون لو تيوريم دي مومون. تيوريم دي مومون كتقولنا بان لا سوم دي مومون بارابور ا لاكس دو روتاسيون، هنايا ديما لاكس دو روتاسيون ايت ايغال زيرو. بالنسبه لار، اذا الا خدينا لو مومون دو ار ايت ايغال زيرو، علاش؟ لان ار باس بار لاكس دو روتاسيون، يعني كوب لاكس دو روتاسيون. بالنسبه لاف 1، الا خدينا اف 1 يعني لا بغينا ليكسبرسيون ديالها دابا خصنا ناخذوا واحد لو سونس دو روتاسيون بوزيتيف. باغ اكزومبل انا غادي ناخذ هذا هو، في هذه المره ناخذوا لهاد الجهه، هذا هو لو سونس بوزيتيف اللي بغيتو تاخذوا لهاد الجهه ولا لهاد الجهه. اذا غادي نبدا نشوف هاد لا فورس اكزرسي باغ لو فيل اف 1. اذا هاد لو فيل اف 1 فاش غادي يدور هاد لا بولي غادي يدورها في لو سونس كونترير، لانه هو كيجبد لهاد الجهه، يعني غادي يكون لو مومون ديالو فيه الموا. اذا موا l'intensité de F يعني F1 fois la distance entre la ligne d'action de F1 et l'axe de rotation. إذا l'axe de rotation عندي بحال هكا و F1 هكا، إذا هاد المسافة بيناتهم هي هادي. إذا هاد المسافة هادي هي R1، إذا فوا R1. شوف لو مومون دو F2. إذا F2 هاد لا فورس، هاد لو فيل فاش كيجر هاد لا بولي كيجرها في لو ميم سونس بوزيتيف، إذا غادي يكون لو مومون بوزيتيف بلس F2 fois la distance entre la ligne d'action de F2 et l'axe de rotation. إذا la ligne d'action de F2 هي هادي و l'axe de rotation هو هذا. إذا la distance entre eux هي هادي، هي R2.
إذن fois R2 est égal 0. إذن هنايا شنو غادي نلقى؟ غنلقى بأن F2 est égal R2 sur R1 fois F1. إذن هنا مازال ما لقينا هاد M2، ولكن إلا شفنا علاش حنا جبدنا F2، لأن F2 غادي تكون عندها علاقة مع هاد M2. ولكن باش نعرفوا العلاقة ما بين F2 و M2 غادي ندرسوا ليكيليبر دو M1 و M2، لأن حنا ما عندناش F2 وما عندناش F1. إذا باش ندرسوا l'équilibre de M1, le corps de masse M1 est en équilibre sous l'action de deux forces. شنو هما les forces exercées sur M1؟ إذا كاين le poids de M1، إذا هو هذا le poids de corps اللي عنده la masse M1، وكاين هاد la tension du fil غنسميها T1، وبالتالي P du corps 1 plus T1 est égal vecteur nul. يعني T1 هاد la valeur de T1 est égal P هي M1 fois G. إذا هاد T هادي راه هي M1 fois G. دابا شنو العلاقة ما بين هاد T1 و F1؟ إذا عندنا هاد لو فيل اي انكستونسيبل. هادشي علاش كيعطيونا هاد المعلومة هادي، يعني هاد لو فيل هذا ما كيتجبدش، وبالتالي راه هاد لا فورس اللي كيطبقها على هاد لو كور راه هي ميم فورس اللي كيطبقها على هاد لا بولي. اذا كنقولوا il garde la même tension en tous ses points، وبالتالي شنو غادي تكون T1؟ اذا T1 في هاد الحالة غادي تكون هي F1، وبالتالي شنو غادي تكون F1 هي M1 fois G. اذا هذه هي F1. ها حنا لقينا F1. بنفس الطريقة غادي نلقاو عاوتاني T2. إذا هنايا F2. إذا غندرسو هنايا ليكيليبر دو لا ماس M2. إذا هاد لا ماس M2 حتى هي يعني اون équilibre سو لاكسيون دو دو فورس. كاين P يعني دو كور دو ماس M2، وكاين هاد لا طونسيون دو فيل 2. إذا هاد لا ماس M2 اون équilibre، وبالتالي راه T2 est égal P du corps de masse M2 est égal M2 fois G. إذا ها حنا لقينا T2. بنفس الطريقة كنقولوا بأن هاد لو فيل 2 est inextensible، il garde la même tension en tous ses points. يعني T2 في هاد الحالة شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي F2، وهاد F2 هي M2 fois G. إذا دابا لقينا F1 لا فالور ديالها و F2 لا فالور ديالها، نرجعوا للتيوريم دو مومون ونعوضوا بهاد لي فالور اللي لقينا. إذا في التيوريم دو مومون لقينا بأن F2 est égal R1 sur R2. هنا راه R1 ماشي R2 sur R1، راه غلطنا قبيله. إذا R1 sur R2 fois F1. غادي نعوض بهاد الشيء اللي لقيت بأن F2 est égal M2 fois G، و F1 est égal M1 fois G. إذا غادي نضربو على G وغادي تعطيني M2. شنو هي l'expression ديالها؟ سي R1 divisé par R2 fois M1. دابا عندي هاد لي فالور كاملين. عندي R1 est égal 10 cm، R2 est égal 15 cm، وعندي M1 est égal 120 غرام. إذا هنا ماشي مشكل ما نردش لي زونيتي انترناسيونال، يعني نخدم غير بهادو. وبالتالي M2 est égal سي 10 cm sur 15 cm، يعني غادي تمشي هاد سنتيمتر مع سنتيمتر ماشي مشكل لونيتي. إذا هنايا M1 غادي نخليها بالغرام، وغادي تخرج لي يعني هنايا هاد M2 اللي غادي نلقى غتكون بالغرام، وغادي نلقى سي 80 غرام. اذا هذه هي M2. اذا هذه طريقه اخرى باش كنخدموا بهاد لابولي l'équilibre de la polie. 2. On remplace la masse M2 par un ressort de raideur K est égal 20 N par mètre dont l'extrémité inférieure est fixée. إذا voir la figure 2 ديال la figure 2.
calculer l'allongement du ressort à l'équilibre du système. يعني حيدنا هاد لا ماس M2 جبنا بلاصتها ان ressort وبقى هاد لو سيستيم اون ايكيليبر. يعني غادي نحسبوا في هاد الحاله ديال ليكيليبر دو سيستيم غادي نحسبوا لالونجمون دو روسور. بطبيعه الحال الا فاش نجيبوا الروسور بلاص هاد لا ماس ام 2 باش يكون هادشي يبقى اون ايكيليبر، راه هاد لا طونسيون دو روسور هاد راه هي تي 2 وهي اللي كتساوي اف 1. يعني باش يبقى لو سيستيم بحال اللي كانه راه كاين هاد لا ماس ام 2. وبالتالي شنو هي لا طونسيون دو روسور؟ سي ك فوا دلتا ال. وهاد لا طونسيون دو روسور هي لا طونسيون اللي كانت قبل، يعني اللي كانت مطبقه على لا ماس. فاش كانت لا ماس يعني تي 2 ايكال ام فوا جي اللي هي ك فوا دلتا ال. وبالتالي غادي نجبدو هاد لالونجمون دلتا ال ايكال ام 2 فوا جي ديفيزي بار ك. اذا في هاد الحاله ام 2 قلنا هي دابا خصنا نحولو للكيلوغرام، لان عندي هاد لي زونيتي عندي جي. لاحظوا هنايا جي راه 9.8، يعني راه ماشي ديما كناخذوها 10 على حساب شنو عطاونا في ليكزارسيس. اذا هنايا عطاونا 9.8 غادي نخليوها، وعندي نيوتن بار كيلوغرام، يعني ما نديرش انا 10 في هاد الحاله. عندي الكيلوغرام، يعني هذه خصني نحولها لكيلوغرام. لقيت 80 غرام، يعني غادي نقسمها على 1000 باش تعطيني بالكيلوغرام. سي 0.08 كيلوغرام. وكا سي 20 نيوتن بار متر. اذا هنايا هاد الكيلوغرام مع الكيلوغرام ونيوتن مع نيوتن باش تعطيني هاد دلتا ال غادي تكون اون متر. لان دلتا ال تيغال 0.039. لا بغيناها بسنتيمتر غادي نضربوها في 100. سي دلتا ال تيغال 3.92 سنتيمتر، ونقدروا ناخذوها هي تقريبا 4 سنتيمتر.